هذا 10 امتار ولا؟ الله يسامحك يا ابو خليل. وادي القصم، هذا الوادي الذي يبدأ جريانه من قريتي مناخر وحيل اليمن بالجبل الأخضر، وينتهي في وادي معيدن. سمي بوادي القصم نسبة إلى أشجار القصم المنتشرة بالوادي. نقوم اليوم بتجربة استكشاف الوادي والنزول فيه عن طريق الحبال والمعدات الخاصة لهذه الرحلة. بدأنا بالنزول الأول والذي يبلغ ارتفاعه حوالي 35 مترا، مع وجود عين مائية عذبة بمنتصف الشلال. مسيو عقده. خلاص لحظة. ايوه ها نحن الآن على النزلة الثانية، نستعد لإعداد الحبال والنزول لمسافة 40 مترا، تليها نزلة 30 مترا. طبعا الحمد لله رب العالمين. الحين خلصنا من الانزال الاول اللي كان 35 متر، الحين جينا على الانزال الثاني راح يكون 40 متر، وراح يكون بعدها على طول انزال 20 متر. طبعا هنا اخونا سعود يتجهز ان شاء الله، راح ينزل دبل على هذه النزله. يتميز هذا الوادي بوجود تكويناته الخاصة كتقعر المصاب المائية للداخل، مما يشكل ثقلا على الحبال أثناء النزول. في كل مرة وبعد الانتهاء من النزول نقوم بالتأكد من سلامة الحبال ثم طيها. وجدنا بالوادي الكثير من الصخور الضخمة قبل أن كانت جزءا من الجبل، والتي تشكلت على شكل مكعبات ضخمة. قمنا بتصويرها وتحديد حجمها عن طريق الوقوف بجانبها ومعرفة حجمها مقارنة بحجم الإنسان.
كان علينا قطع بركتي ماء والسباحة فيهما، وبسبب وجودهما في أعلى الوادي وفي مكان ضيق فكان الماء باردا جدا. ثلج ثلج. وها هي لحظة التحدي الحقيقية، وبعد مسار طويل وشاق قطعنا من خلاله حوالي 4 كيلومترات في 8 ساعات متواصلة. ها نحن الآن وصلنا لنزلة الشلال الكبير، شلال سد مصيرة الرواجح، والذي يقدر ارتفاعه بحوالي 120 مترا. أثناء النزول كان علي أن أقوم بتفريق الحبلين عن بعضهما، وهذا ما نسميه بتنظيف المسار حتى لا يؤثر لاحقا عند سحبه من الأسفل عند الانتهاء. وصلنا الحمد لله إلى النزلة الأخيرة، وهي نزلة سد مصيرة الرواقح. كنا متوقعين أن النزلة 120 متر، ولكن بعد ما نزلنا قمنا بقياس الحبل والكمية المتبقية على الأرض، وقدر لنا في النهاية 130 متر وليس 120 مثل ما توقعنا. 130 متر ما كانت سهلة، خصوصا أن حوالي 110 من المسافة كلها معلقة.